DZ نزلنا هنايا. شيء يجري سلوقي، بصح les paysages à couper le souffle، اقسم بالله صدقوني les DZ. بين جيجل وبجايه، dommage كنت مريح في الوسط في السلوقي، ما كاش كاين place وكان plein. تعرف واحد المناظر. فيه داخل الاخر تاع، اسمع، ورينا orienter نا، روح معنا، روح guide تاعنا. هيا، قال لك هيا. Les DZ غادي نطلعوا منه، راني نتبع في المغني المشهور. راكم معنا تحوسوا معنا. تاكل direct من الزبل. با با. بصح واحد المناظر les DZ. شوف اللي يجي لبجايه ما يديش كيما درنا حنايا كدا بالبيس و تاع بجاية وكش، يكري l'auto، راك فاهم نفسك كيفاه. يكري l'auto 2000 دينار ولا 3000 دينار ويحوس في خاطره، راك فاهم، باش يكون à l'aise يتمنظر في خاطره، فهمت؟ يحبس وين يبغي يقارعك، فهمت العفسة كيفاه. mais بال bus كيما هكاك كيما درنا انا المغني ماشي affaire، حنا درنا كيما هكاك على خاطر المغني ما يبغيش يجبد الحبات، فهمت؟ ايوا ومن بعد المغني كان ماشي هو واحد كان هكذا بالجيتاره والكمانجل و la guitare وال micro، غادي يحكي معاه حتى صافي دير السيد نعت المغني هو اللي على باله وين غادي يدينا، انا ما على بالي بوالو، انا نتبع في المغني. ما شاء الله. وهنا الدنيا هانيه وسما صافية، ما كان لي déranger ك، ما الامن كاين، راك tranquille، راك فاهم نفسك كيفاه. غنقلعو المغني راه جاي. هيا المغني رانا نقالعو فيك انت، ها هو المغني المشهور راه جاي. يا خويا مناظر خلابة، شو الجبال هنا كي داير، شو الحجرة، الله يبارك ما شاء الله. عندك الشواده ثاني يدوا لك حاجة يا قيس. هادي قولها لروحك، رزن نواضرك، ما سيش نواضرك في السلوقي، تاع عوايدك، ما سيش نواضرك في السلوقي، تاع عوايدك، عوايدك الشواده. مغني داك السيد قاعد تحكي معاه وقضبت الميكرو باش تطلقه، صاي نعت لك. واه اسمع، واه تاع عوايدك الشواده يبغوك، واه ويتحكوا عليك. يهضر على روحه، يهضر على روحه. يشوفوك هذه الكموسه يحسبوك كيف راك جايب، عندك غار اللي كي داير. يهضر على روحه. شحال المناظر خلابة؟ البحر من الهيه وراك هذاك المرحوم. ها؟ راهم مبلعينها غير في الصيف، كاين واحد les jeunes هنا قال لك غير في الصيف. هيا بصح منا من كروان وقدام. هذه هي المغارات. هذه راه مبلعه تسمى، هذه اللي فيها الديناصور. هي دوكا ما كاين البركات تبقى ندخلها الدرا. فيها الدرا، كاينه واحدة اخرى منك، كاينه واحدة اخرى، كاينه واحدة اخرى. Donc المغني ما عندها زهر. اي رحنا لسطيف عين فوار، انا وياه وصلنا لسطيف، وشحال حنا نحوسوا عين فواره، كي جينا لقيناهم يسووا فيها l'entretien، مغطينها. راك عاقل عليها؟ واه، روح ديروا تصويره هنا، روح. التصاوير قلعت. روح. صح والو المغني. والله ما عندنا الزهر. يحلهم غير في الصيف هادو المغارات هادو. عطينا تصويره هنا في هذا التروقين، روح. يموت على التصاوير المغني. اش يصورك؟ ها اش نصورك المغني؟ مغني photo du jour و photo du soir. روح. انا تلك تصور معاك، هي نتصور معاك، هي وراهم شواده وراهم، ها. راح les gardes ما يخافوش، توصل normal. ها هو باش يخونوا له هضره، راه موالف، راه موالف معاهم. قدم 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 قدم. راه موالف معاهم. قدم، هيا قدم، اعطينا تصويره هنا، هضور منا الحاج. واه. هي. هي روح هي. يا ضرا النظرة les DZ. ما شاء الله، شابة جيجل، الله يبارك. نظره منا الشط. Oui. الشط هذا قال لك شوف، في شوف. الصيف قال لك ما تفهم والو. كما تزعق هذاك الحال، راه شو راه شغل الغيام. الغيام راه. ما شاء الله، اللهم بارك. حيا. وما تنسوش جمجموا les DZ، ديروا لنا j'aime j'aime، c'est gratuit.